بفيديو اليوم رح نعمل قنبلة ونفجر الدنيا. معنا 4 مستويات وكل مستوى اقوى من الثاني. اول اشي بنحتاج هاي، هذا طبعا المكون الاساسي، ومش بس هيك برضه بنحتاج ال tip هاد. صراحة مش عارف وين بدنا نلاقيهم، بس يلا نروح ندور. وقفت هون بدي افرجيكم شغلة، للامانة انها تحفة فنية. شوفوا التحفة الفنية هاي. هون واخيرا لقيت كبسون بعد معاناة 13 ثانية ونص، ما بعرف شو دخل النص. هذا هو مكوننا الاساسي الكبسون. اسمعوا انا دافع في الفيديو كتير، يعني اذا بتحطوش like ومشاركة والله مشكلة. انزل تحت واشترك في القناة. رح نعمل 4 مستويات، مستوى ضعيف، مستوى اقوى شوي، مستوى متوسط، ومستوى قوي جدا جدا. فيلا نبلش فيهم. المستوى الاول راح يكون 5 كبسولات، هيك صار معنا 5 كبسولات بدنا نلزقهم بال tip. تخيلوا معي تنفجر في ايدي، ياما شو راح يصير فيي. وبعد عناء طويل صارت جاهزة. المستوى الاول صار جاهز، يلا نعمل المستوى الثاني. جبت هاي برضه، هاي المستوى الاول، راح نحط الباكيت كامل في قصدير وفي tip. استنتجنا هدول هم، ما بيعرف شي هاي. باعتقادي عرفت. لقيت عندي قصدير الارجيله برضه بينفع القصدير، وبدنا نعبيهم جوا القصدير. ما خلصناهم بدنا نغلفهم هيك، يا رب ما تفقع ولا واحدة في ايدي. عوي ولعت. وهيك المستوى الاول بيكون جاهز، وهيك بلشنا نجهز في المستوى الثاني، ولازم نضغطه هيك ليعطينا الشكل المدور، وبعديها نلفه في ال tip. وهيك المستوى الثاني صار جاهز، وهي هي كمية المستوى الثالث، 22 كبسولة، وهذا هو شكلها النهائي. ويلا نجهز المستوى الرابع. المستوى الرابع بيحتوي على 35 كبسولة، وهيك صاروا الاربع مستويات جاهزين. جاهز؟ جاهز. متحمس عقولته، متحمس انفجرها. حاليا راح نجرب المستوى الاول. متحمس انا. طور طور هون. يلا نلعب، 1 2 3. وهون اجتني الصدمة، المثلثات الصغار ما انفجروا، واخوي فكر اني ضربت مكان غلط وحكى لي ارجع عيد، ورجعت عدت الضربة وردة فعله واخذ علشان يجرب، ولكن على الفاضي. اول وحده في المستوى الاول ما انفجرتش، خلينا نجرب المستوى الاول القطعة الثانية. وهون حطيت القطعة الثانية علشان نجرب، بس قبل ما نجربها انزل حط like واشترك في القناة. وهون المصور شرد من الصوت. اول شيء شوف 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 شو صار في الطوبه. لا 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 لا، راحت الطوبه. لا لا، للامانة صوتها خرافي. هذا المستوى الاول، هلا راح نجرب المستوى الثاني اللي هو كميته اكثر، والمستوى الثالث راح يكون صدمة للجميع. شو بيعمل هذا؟ نفسي افهم. المستوى الثاني جاهز؟ وين راحت الخشبة؟ شو صار في الخشبة؟ طيب يلا 1 2 3. وهون صار اشي غير متوقع. كل اللي طار اجى في رجلي، طفت في اجري. صار شيء. انت اندورت، اذا انت اندورت فما بالك انا. طلع ما فيش شيء ضل فيها، بس الحمد لله عدت على سلام. يلا نجرب المستوى الثالث، let's go. وهون صار الدمار دمار دمار، وانا تصوبت في ايدي. والخشب انكسرت من قوة الضربة. ما ضلش فيها ولا اشي، إيش حتى تفجرت تفجير، نصين نصين انقسمت، حتى من هون تفجرت تفجير. انا حرمت افجر المستوى الرابع، بدي اخلي اخوي يفجره. شو هذا؟ رعب رعب رعب. ولا لا يا سيف، شو رايك؟ صراحة دور دور مش طبيعي. حاليا المستوى الرابع، شو بتتوقع يكون حجم الانفجار؟ اكتب لنا تحت في التعليقات. بسم الله. وهون انهزت العمارة كلها. ولو شوفوا اثار الدمار اللي صار. اخر وحده للامانة صدمة، صدمة العمر. تنويه، طبعا هذا العمل ممنوع حدا يعمله، ليش؟ لانه بضر في صحتك، وصحتك مهمة بالنسبة لإلي. وهيك بيكون خلصنا الاربع مستويات. اكتب لي في التعليقات اي مستوى كان اقوى برايك. وسادتي سادتي، لهون بكون نهاية هذا الفيديو، ان شاء الله تكون استمتعت معي، ولا تنسوا تحطوا لنا like وتشتركوا لنا في القناة، خلينا نوصل 100,000 اخ واخت معلم. والسلام عليكم. نسيت اقول لكم كل عام وانتم بالف خير بحلول عيد الاضحى المبارك، بكره عيد الاضحى ان شاء الله.